على بالي كامل تعرفوا ديروا jus de fraise، mais ماشي بالطريقة تاعي انا. هاد الطريقة كيما راكم تشوفوا تخلي ال jus تاعكم ما يتسيباراش، ما ينفصلش هذاك الماء على la fraise. Généralement كامل يخرج لكم هكذا. Alors تبعوا معايا نعطي لكم الطريقة. عندي 400 غرام تاع la fraise، لتر ماء، عندي 150 غرام سكر وعصير نص حبه ليمون. كيما راكم تشوفوا هادو هما المكونات. الحاجة الاولى والسر كامل راهو هنا، ندير السكر في الماء ونطيب un sirop، نخلط مليح ونخليه يغلي، وكي يرفد الغليه نحسب له 5 دقائق ونطفي عليه ونخليه يبرد. هذا هو السر باش ال jus تاعكم يجيكم بقوام واحد وما يتسيباراش الماء هذاك على la fraise. Alors طيبوا له un sirop كيما درت انا. من بعد كي يبرد ال sirop هذاك نحطو في ال mixeur، نزيد عليه la fraise et le jus de citron ونميكسي كلش، وهكذا تحصلوا على jus de fraise بقوام واحد. Alors اللي عجبتكم l'astuce تاعي ديروا لي j'aime، خليو لي commentaire وبارطاجيوها le maximum مع صحابكم وحبابكم، زيدوا abonnez باش يلحقكم جديد.